شلونكم ماجورين؟ ولا زين؟ لا صبري ما هو؟ اي قدام. وين؟ الناظري. هات الصور هاي. خليها تصور. لا نصور احنا مو حتى كذا. ايوه اللي خوش. رسمي. لا رسمي. حياكم الله، اهلا وسهلا على الزياره زايد اشرفي، اهلا وسهلا.
ماشي تفضل لو هيك قاعد الله يبارك سهل يا قلبي
هلا بعد روحي اشرب طبيعي نايه اشرب طبيعي نايه ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله مشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زايد وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زايد شبيب يلا اخوي شلون الحين؟ زايد ثاني شنو شبيب؟ بالنسبه للبقره
خلي شعر حتى لا سيارة حاجة هاي اليوم ماشي تقبل له هيك قاعد الله يبارك سهل يا قلبي ما طلعنا على السلامة على
روح 100 جاوب روح. هات الصور هاي. ليش خليها فوق؟ موت موت تعليت انا وين اروح بعد؟
أهلا وسهلا على الزيارة زايد أشرفي أهلا وسهلا.